السلام عليكم البنات، نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير، ونتمنى من الله تكونوا على احسن حال، ونتمنى من الله تكونوا على احسن ودائما على دوام الحال ان شاء الله، ويكون الحال طيب ان شاء الله، ونتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. نشكركم بزاف على التساؤلات ديالكم، وكنشكركم بزاف على les commentaires ديالكم. سمحوا لي بزاف غيبت عليكم شويه، غير الحال شوية ما هواش، والحمد لله دابا رانا الحمد لله دابا حالي شوية مزيان، الحمد ربي ونشكروه. الله يجعل ربي يسقم الحال، هو مول الحال، هو مدبر الاحوال. كنشكركم بزاف البنات على les commentaire ات، وبزاف ال commentaire ات كيوصلوني، الاغلبية كنقراهم فيهم ثقة في الرحبه. حنا déjà البنات عطيتكم فيديو راني حطيته لكم في صندوق الوصف، تقدروا تدخلوا تشوفوه، راه فيه ثقة في الرحبه، وراه الثقة في الرحبه. انا déjà هضرت معاكم بزاف، حيت بزاف البنات اللي صيفطوا لي هذا ال commentaire هذا يعني بشكل متكرر، بنات ورجال. شوفوا بنات الوجوات، شوفوا بنات الحال، راه الثقة في الرحبه ما كايناش، وراه ما كيتقفوش الجواد، الجواد ما كيتقفوش. حاله كتقفي انت الا تعرضتي للسحر، انه تيسحروا فلانه بنت فلانه على خدمه، يعني تياخذوا لك ماشي حاجة الرحبه ديالك وتيتقفوك انت بها، هذيك متفق يعني متفق عليه. اما شي حاجة باش يجدوا لك شي حاجة من ماديكا ولا من ميرا ولا من عيشه ولا من هادي ولا من هادي، ما يمكنش يتقفوا. واش نتوما عارفين تتهضروا على واحد الملوك اللي هما ملوك اصلا صعاب وما كيتفاهموش، غتشديهم غتربطيهم، كي غديري لهم؟ غتربطي عليك عيشه، عيشه خدامه مع قومان، المهم خدامه مع قومان ديال البشر، غتقفيها عليك انت بالضبط. راه انت اللي كتكوني متقفه، انت اللي كيكون عندك مشكل في مثلا بحال اللي تنقولوا حنا بواحد اللغة العربية، ان انت المشكل جاي من عندك، ما جيش المشكل من عند شي وحده، مثلا من عند الملوك. الملوك باش تكوني انت دايرين لك الخيوبه تيكون عندك عوارض، هذوك العوارض هما اللي تيتسبوا لك اخيتي، يعني في قلة انك الجواد يتباشروا معاك. اش كيوليو عندك؟ كيولي عندك التباشر قليل، التباشر قليل وخمول على العمل، يعني كتولي تحسي براسك مهلوكه مسخسخه، ما عندكش الكانه، قالتك مخسره. حتى الا جا عندك بنادم للدار مثلا باغي يخدم، تتولي كثرة التفاعل عندك، كتولي عندك كثرة العصبيه، ما كتبقاش عندك ال moral، كتولي خصك غير ترتاحي، ما خصكش تصدع، ما خصكش هادو من الاعراض ديالها. البنات احسن حاجة وهي قصعه البوهالي، اللي عنده مشكل مع مثلا عارض، كتدخلي البوهالي، الاحكام ديالو احكام الرحبه. عندك مشكل دخلي قصعه البوهالي، واخا ما يوقفش عليك فيها، واخا ما تحلميهاش، كتعرضي عليه انتي، واخا ما يكونش واقف على قصعتك كتعيطي عليه انتي، توقفيه للرحبه ديالك. هو تيحيد كل شيء، كيحيد كل شيء، كيحيد لك وحتى التفوصيخه ديال البوهالي. ان شاء الله باذن الله غادي نعطيها لكم، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تطبقوها وغادي تكون زوينة بزاف، هي احسن حاجة. والانسان اللي عنده هذا المشكل فهي تكثر من سورة البقرة التفوصيخه، سورة البقرة تفوصيخه. واللي عندها رحبه ربانية، يعني كتكون عندها مثلا كتخدم مع الربانيين، عندها القلم، اللي كيكون عنده القلم هو اللي تيخدم الرباني وتيخدم الشمع الابيض، هذاك اكثر ربانية، ويكون مثلا داير عهود ربانية، يعني الصلاة والدين وداك الشيء. يكثر من الرقية الشرعية، ويكثر من الدعاء، ويكثر من التسبيح، يعني يذكر بالتسبيح بزاف، قول لا اله الا الله، ويدير ابطاله السحر، مثلا يفوسخ وداك الشيء، ويفوسخ دارو، ويفوسخ الرحبه ديالو، ويفوسخ راسو. من موراها ان شاء الله الرحمن الرحيم يدير واحد القصعه ديال البوهالي، وهذيك القصعه ديال البوهالي البنات يديرها مستورة بدون اي نظر او التشبه، يعني تشبهي بالبرجوازي انني غندير، ديري داكشي اللي قسم الله وبالستره، والامور غتكون على احسن ما يرام. حيت باش نقول لك ان الملك باش يتقف لك، الملك ما كيتقفش نهائيا، حيت عمرني انا ما سمعت الملك راه مثقف. انا راه بديت كنسمع هاد المسائل بحال هادي، لا راه يكون مثقفين لك الملك، الملك ما كيتقفش. واش انت عندك ملك كتخدمي به كيخدم مع قوم، يعني غير ميمون راه كتلقاي 1000 وحده عندها ميمون، ونفس ميمون اللي عندك عندها ومحمو. واش انت بوحدك غيكون مثقف عليك؟ ما يمكنش، راه انت المشكل من عندك، المشكل ما كيكونش من عند الملوك. الملك ما يقدرش يتثقف، يعني كتقول لي ان الملك غيقدر يتثقف ليا وانا ما بقاش عندي، تتكون عندك العتبة مرشوشه والرشان فيه ثقاف ديال العمل، يعني كتنوضي تحركي. راه déjà درت فوسيخه ديال العتبة، راني حطاها لكم في يعني في سميتو في الفيديو. فيديو السابق كامل عندي اغلبية تفوسخ العتبة، ونعطي لاطاك العتبة تفوسخ الريحة الزكية الزوينة اللي كتكون متعطره الجسم، يعني متعطره الجو، وتكون الامور مزيانه، ونتفوسخ ونقي ونبخر وندير هنا وندور هنا وندير هنا وندور هنا، حتى كنحس براسي انني تكالميت فعلا، ما بقاش عندي المشكل. وهذيك الساعة البنات ملي كنشوفوا راسنا حنا وصلنا لهذا المشكل هذا ديال اننا مابقاش عندنا التواصل مع الجواد، كنشدوا القرنفل، كنشدوا الورد، كنشدوا الريحان، كنشدوا هذا ديال البحر، ها هو معروف، ها كنجمعوا هادو كاملين كنديروهم في المجمر وتنطلقوا التفوسيخه للدار. كتبقى الدار كاملة كدور بالريحه، ونفتحوا الشراجم ونفتحوا البيبان، تخرج ديك الطاقة اللي كتكون عندنا سلبية، او داك السحر اللي او الخادم او العارض او شنو ما كان كيكون في الدار تيخرج، حيت العوارض اللي كتكون ضد علينا ما كتحمل اي رائحة من الملوك الاخرى، حيت كيكون هذا كيغير من هذا، كيفر كيمشي في حاله. وهذيك الساعات ان شاء الله كنولي انا متماسكة بديني وبالذكر دائما. الذكر هو شوف راه شي حاجة، مثلا الا كان عندك رحبه نقية وفيها الربانيين impossible ان تدخل شي ملك غير رباني، حيت اصلا كتكوني دائما على تلاوة القران. شنو هي تلاوة القران؟ يعني في الصباح كتصلي الصبح ديالك وذكرتي فيه الله، الظهر عاود هكا كتذكري فيه الله، المغرب عاود هكاك، العصر، العشاء، وانت غادا كتذكري الله، ما يمكن حتى حاجة تدخلك. حتى لا كان عندك السحر ما كيشدش فيك بداك الشدان اللي كتكوني انت غير متطهره، كيولي يزيرك ويمرضك ولا هذا. كتولي تمسكي بالله سبحانه وتعالى والاذكار والقران والتسابيح، والامور كتمشي على احسن ما يرام. البنت اللي عندها الرحبه ديالها كما انا قلت، الجاوي، 7 الالوان، العشوب كما انا ذكرت لكم دابا، سميتو هذا الملحة الحية بالسطل ديال الماء مع الروح الجافل السياق من بوش مباشرة، وقد مجمر ندور على الدار كاملة بالتفوسيخه كما قلت لكم، وندير الرقية الشرعية في الدار. شوفوا واش الامور ديالكم غتحسن. الا ما تحسنتش الامور ديالكم كتبوها لي في ال commentaire، قولوا اللي بغيتو، سبوا عايروا، قولوا اللي عجبكم. ديك الساعات انا نكون راه الاشارة ديالكم. وراه عاوتاني كاينه هاد الوصفة اللي انا قلت لكم، وكاينه وصفات وحدين اخرين راه انا لحتهم في صندوق الوصف، دخلوا تشوفوا. ما فيها باس ان الانسان يستفسر ويشوف راسو شنو، ما يبقاش لعسه كيهمل راسو لواحد الدرجة تا كيزيد المشكل على مشكل، وتولي هذاك المشكل اللي كان عندك تولي تذبحي ليه وتولي تخدمي له طقوس. خدمي طقوسك بالتي هي احسن، والامور غتكون على احسن ما يرام. الله يجيب العفو والسلامة، ربي يحضر النجا من عنده. اما الانسان ما يبقاش يقول شي حاجة ما كايناش، في مرة في مرة في مرة بقى يقول انا راه الملك، راه تيتقفوا الملوك. الرحمة ما تتقاتش بنتي، الرحمة ما كتاداش بجهد الله، ما كتاداش. يقدر تضرك العين، تقدر تضرك التابعة، يقدر يتقفوك انت، يقدر يأذيوك انت، ماشي حوايج اخرين لا ما كاينينش. الملك ما كيتقف، انت اللي كيكون عندك المشكل كيسحروا لك على هذا المشكل هذا، السحر كيعطيوه لك، مثلا انت تيخدموا لك واحد السحر بسميتك وبسميتهم مرصد بحال الترصيد، سحر ترصيد، تيولي عندك جنود واقفين في الباب، ما مريضه ملوكه ما قادرة تخدمي ما ديري. اللهم نسالك العفو والعافية، الله يستر، الله يحفظنا ويحفظكم، والله ينجينا وينجيكم يا رب العالمين، والله يجعل من سيد ربي بعد المصايب على امه سيدنا محمد. وكنقول لكم شكرا بزاف البنات، دعموني بزاف، الله يسهل عليكم باش نبقى نكون دائما قريبه منكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونتمنى من الله الخير لينا وليكم والعفو لينا وليكم، والهلا يطيح فيكم شي مصيبة، الله يستر من كاع لا تقاف ولا السحر ولا اي حاجة. ما بغيتش شي خلق من خلق رب العالمين انه يضر مسكين ولا يوقع فيه شي حاجة، الله يستر، الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ، الله يبعد المصايب علينا وعلى امه سيدنا محمد. والله الا كنفرح نسمع شي واحد ناجي ويعجبني الحال يقولوا لي كتبي لي كتبوا شي مشي على شي وصفه، يعني بالنسبة للرحبه شوية صعيبة، والله يستر والله يحفظ. يعني بالنسبة للبنات حذاو راسكم بزاف، مرة تفوسيخه، مرة لدون، مرة هادي، مرة هادي، ماشي نسهاو على راسنا حتى كنوليو نحسوا براسنا مرضنا بزاف ولا هادي، حيت العين حق والسحر يلحق، الله يستر. وكنقول لكم بالمزا بارطاجيو الفيديوهات مع بنات صحاباتكم وديروا هذا يعني حاولوا ما امكن انكم تكونوا قرابين. ونتمنى من الله الخير لينا وليكم. شكرا لكم البنات.